السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اول حاجة غنقولها بعدا، الله يرحم هاد الناس اللي ماتوا في هاد الفاجعة هادي. جينا حنايا خويا، الدراري عندهم معها في مراكش تيديروا هادشي ديال الطواجن، عندهم هاد الفكرة هادي، عيطوا لي قالوا لي واش تعاوننا، قلت لهم مرحبا. ايوا المهم كنتمنى هاد المبادرة هذا تكون واحد الحاجة اللي مزيانه ولا يقدر يديرها بزاف ديال الناس. بغينا هذا الفيديو هذا يوصل ويديروها الناس اخرين، حيت ما الناس هنا في الساكنة تيقولوا لنا ما كايناش الخضرة من نهار ضرب الزلزال، ما كايناش خضرة هنا، تيصيفطوا لهم بطاطا ديال السرديل والحليب، هذا ما كان. والله يرحم هاد الناس هذا، حنا هذه صدقه في سبيل هاد الناس اللي ماتوا، الله يرحمهم، الله يصبر الاهل ديالهم، الله يعطيهم الصبر والسلوان، هذا ما كان. واش هاد المبادرة غتكون غير اليوم ولا عندها شي ايام؟ ايوا الا كاين شي محسن غيدعمنا نخدموا، حنا دابا خدمنا من عندنا، الا كاين شي واحد اخر غيدعمنا حنا نخدموا، جبنا السلعة ونخدموا، ما كاينش مشكل، هذا ما كان.